المهم اخوان، تبارك الله عليكم. هذا الباب اللي على اليسار هو الباب ديال القبر ديال جدو ديال السي بوشيبه اللي هو السي الطيب. السي الطيب معروف في المدينة ديال اصيلة، يعني من الناس ديال اصيلة القدماء، ومسمي هاد الدرب راه مسمي بالاسم ديالو، درب السي الطيب. هنا كاين مجاورينهم اكثرية النصارى، دار اندر حتى اللي مجاورينه، في اللي مجاورين الضريح اولا القبر ديال جدو فهما فرنسيين وعلى ما اعتقد يهود، ورموا له القبر ديالو. ها كيف قلت لكم، زنقه السي الطيب، هاي زنقه السي الطيب. نفس الكلام اللي قلت لكم هو هذا، يعني حتى الزنقة مسميه بالاسم ديال الجد ديالو. هذا كان مسجد، هذا كان مسجد ولكن كنظن مسدود. المهم الاخوان، حنا في وسط المدينة القديمة ديال الاصيلة. صراحة عندنا ذكريات هنا، لذلك كنشوفوا حنا الدروب، كنشوفوا الاحياء، كنشوفوا كل شيء بواحد الحب، بواحد العشق، وبواحد الشوق، وواحد يعني حنين للماضي. عندنا ذكريات ديال السلام عليكم، ديال الطفولة، ديال الشباب. ذكريات الطفولة قضيناها هنايا، ذكريات الشباب قضينا واحد المدة. كل سنة كنت تقريبا كندوز واحد 3 شهور 4 شهور في هاد المدينة هذه هي، عاد كنرجع للقصر الكبير. باقي في مدينة قديمة، هي كاملة مدينة قديمة. شفنا قريقية، شفنا بزاف ديال الأماكن. غادي نحاولوا ندوزو لشي جهة أخرى إن شاء الله. تبارك الله.